اليوم غنوجد معكم هاد الكيك ديال الشوكولاتة بلا دقيق، كيجي بنين بزاف، معلك، كيذوب في الفم. خاصكم ضروري تجربوا هاد الوصفة، واهم حاجة انه ساهل وما كياخذش بزاف ديال الوقت. واول حاجة كناخذ جوج بيضات بحرارة الغرفة، كنزيد لهم sachet ديال vanille، شوية ديال الملحة، كاس ديال السكر، وكنخلط مزيان السكر مع البيض حتى يذوب. من بعد كناخذ كاس مع مرج ديال الزيت، كاس ديال الحليب، وكنخلط كلشي مزيان. من بعد كناخذ biscuit هنريس بمذاق القرفه، كناخذ هذا البسكوي كنطحنو مزيان حتى يولي على شكل بودغ، وكنضيفو على الخليط اللي كنت كنوجد. من بعد كنزيد جوج معالق كبار عامرين ديال الكاكاو تكون نوعية جيدة، وكنخلط مزيان جميع هاد العناصر. من بعد كنضيف 16 غرام من خميره الحلويات، يعني جوج خمارات، ومعلقة صغيرة ديال الخل، وكنخلط. القوام ديال الكيك كيكون خفيف على هذا الشكل. صافي كنديرو في ال moule اللي دهنتو بالزبده ورشيتو بشوية ديال الدقيق، كندخلها الفران على 180 درجه. خدات ليا تقريبا 25 دقيقة، كتبقى المدة على حسب نوعية الفران ديالكم.